بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. همسة صغيرة للصباح: كن بأخلاقك باقة من ورود الحياة، سحرها الحياة ولونها الأمل، ورحيقها التوكل على الله عز وجل، وعطرها احترامك للآخرين. ليتذكر كل إنسان ابتلي بالغيبة والنميمة أن القصاص يوم القيامة لن يكون بالدرهم أو الدينار، بل القصاص يوم القيامة بأغلى ما يملك الإنسان من الحسنات. فيا خسارة من يتعب في الدنيا بجمع حسنات ثم يأتي ليأخذها غيره منه لأنه اغتابه وتكلم في حقه. اللهم احفظ ألسنتنا عن أعراض الناس، واشغلنا بذكرك عن ذكر خلقك. قال ربنا: ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. صارع الذنب حتى تتركه، فإن عجزت فاغمره بوابل من الحسنات. اللهم أنت العالم بالسرائر فأصلحها، وأنت العالم بالحوائج فاقضها، وأنت العالم بالذنوب فاغفرها، وأنت العالم بالعيوب فاسترها. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أسعد الله أيامكم بتقواه ورضاه، وجعل أيامكم أيام خير وطاعة وبركة، وأصلح حالنا وحالكم، وغفر الله عز وجل لنا ولكم. وسلام من الله عليكم ورحمته وبركاته.